عسلامة، شنو احوالكم؟ Alors اليوم جيتكم في فيديو كيما شفتوها في ال titre باش نكتشفوا مع بعضنا ال box نتاع Lovely Box. Alors Lovely Box contactيتها على الانستغرام، جابت لي ال box à domicile. ال box à 35 دينار وفيها 5 produits. باش نوريكم الساعة ال box كيفاش وصلني. وصلني كيما هكا، كيما ماكم قاعدين تشوفوا، cacheté، معناها حتى انا من داخل ما نعرفش كيفاش ال box من داخل. ال box en plus مكتوبة عليها هنا اتيكيت فيها Lovely Box، مكتوبة Lovely Box vous remercie pour votre achat. كيما قلت لكم à 35 دينار و livraison gratuite. انا حضرت المقص نتاعي وباش نبدا نحل ال box هذايا. انا الحقيقة فرحانة فرحانة برشا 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 اللي اكتشفتوا ال box هذايا. Voilà، sachet بيضة، بالحق اول مرة نشوفها الحكاية هذايا، معناها في les box وكل شيء. Voilà ال box من داخل كيما ماكم تشوفوا فيه، ال box نتاعو محلاه اللون نتاعو، en plus مكتوب عليه je suis une surprise. فيه هنايا sigle نتاع Lovely Box، وهنايا فيه الخيط هذايا اللي انا يعجبني على الاخر وما لقيتش منين يتشري. بربي كان تعرفوا منين يتباع قولوا لي لوطا في les commentaires، ويجا نحلوه مع بعضنا ونشوفوا شنو هي اللي فيه. Alors لازمني نقطعوا الخيط. Voilà، hop، هذايا من داخل، وال box من داخل شوفوا شنو فيه. اول حاجة عرضتني اللي هي كارت صغيرونه كيما ماكم قاعدين تشوفوا فيها، المنيو مكتوب عليه Box Avril exclusif. Les produits que vous allez pouvoir trouver dans votre box. ويسميونا les produits الموجودين في ال box. مانيش باش نقراهم، juste نحب نحل مع بعضنا ال box. فما ال papier soie هذا كيما ماكم قاعدين تشوفوا. Voilà من داخل شنية فيه ال box. اول حاجة عرضتني اللي هي الكارت هذيا، donc نحلها مع بعضنا نكتشف شنية هذيا. Alors هذا نتاع نرجس Potion، كيما ماكم قاعدين تشوفوا فيهم les produits و les prix كيف كيف. Voilà هذايا، donc من بعديك نقراه في عقلي ونحكي لكم عليه. Alors باش نشد المنيو ونبدا نقرا، اول حاجة باش تلقاوها اللي هو gel moussant purifiant de la marque Laboratoire Bionade. وانا j'adore ce gel moussant، malheureusement que فالي، وكنت عملت عليها ال gamme هذايا revue، تنحط لكم اللوطه في ال barre d'infos، ادخلوا وتفرجوا فيها كان ما تفرجتوش وما تعرفوش la marque Bionade. وكنت زيد عملت معاها concours، donc فرحانة برشا اللي عاود جاني gel moussant هذا خاطر نتاعي وفى. Deuxième produit باش نلقاو masque visage karité miel نرجس Potion. Alors voilà le produit هذايا à 25 دينار. نشوفوا الريحه، ريحه العسل quand même. Donc هذايا نجربوا ونقول لكم عليه. En plus que ça، la marque هذايا اول مرة نسمع بها واول مرة معناها باش نجرب منها produit. Troisième produit باش نلقاو savon à huile d'olive vierge traditionnel Grain Gold. كيف كيف زاد la marque هذيا ما نعرفهاش. Et voilà هذايا هو الصابون اللي لقيته في ال box. خلينا نشمو مع بعضنا باش نقولكم عليه. Bon، en fait ريحته قوية شوية، اما نجربو كيف كيف ونحكي لكم عليه. والماركه هذيا زاده اول مرة نسمع عليها ولا اول مرة معناها نشوفها، donc نجربها ونعمل لكم عليها recherche ونقول لكم. Quatrième produit باش نلقاوه اللي هو Effaclar La Roche-Posay، نلقاو petit format. Voilà هذايا زاده كيف كيف نجربو نحكي لكم عليه، نقول لكم باهي خايب. Cinquième produit باش نلقاو cube effervescent Sephora. Voilà اول مرة باش نجرب produit de la marque Sephora، فرحانة بيه على الاخر. Alors هذايا بال fleur de coton. Et le dernier produit اللي باش نلقاوه، باش نلقاو sachet de thé vert Sauvé orange citron et vert. Voilà. Alors, quelle est la marque؟ ما فماش marque. Donc, هذايا هو ال box شنيا اللي فيه. هذوما هما les produits اللي في Lovely Box. فما papier soie في ال bleu في اخر ال box، عجبني على الاخر. توا باش نبداو نحكيو على ال box petit à petit. Côté box packaging نعطيه 10 sur 10 خاطر عجبني على الاخر. فيه المنيو، فيه برشا حاجات حلوين معناها côté box وكل شيء. En plus que ça، ال packaging من برا معناها بال sachet وكل شيء ياسر ياسر محلي، يشجعك باش تحل ال box. Côté prix هكا حسيتو un tout petit peu هكا cher على خاطر 35 دينار quand même، معناها مش الناس الكل تنجم تشريه. Côté produit نعطيه 9 sur 10 على خاطر فيه des produits جدد باش نستعملهم، mais juste ما حبيتش معناها les formats هكا صغيرونين وكل شيء. Mais bon، واحد باش يجرب معناها les produits ماذا بيه ياخذ les échantillons et cetera. كيف كيف زادا من داخل كيما وريتكم عجبني على الاخر ال papier soie وكل شيء. Donc grosso modo ال box عجبني، فرحانة به على الاخر، فرحانة اللي انا جربته. تو نحط لكم ال lien تاع ال page Facebook نتاعهم وعلى الانستغرام اللوطه في ال barre d'infos، ادخلوا شوفوها Lovely Box. هذايا نتاع mois d'avril، ان شاء الله في ماي نعاود ناخذ منه ال box ونحكي لكم عليه. هذه هي كانت الفيديو متاع اليوم، ان شاء الله الفيديو عجبتكم. ما تنساوش de vous abonner à ma chaîne، ما تنساوش زادا كان عجبتكم الفيديو حطوا لي des pouces en l'air. كيف كيف زادا تابعوني على الفيسبوك وعلى الانستغرام، راني toujours active على الانستغرام surtout. انا توا ما عليا كان باش نخليكم ونقول لكم bye bye les filles، à bientôt، بوسه.